كان القاضي أبو بكر الباقلاني من علماء المسلمين في القرن الرابع الهجري في العهد العباسي وعهد الدولة البويهية التي سيطرت على أغلب العراق آنذاك. وقد ذاع صيت الباقلاني لسعة علمه وكثرة مؤلفاته، وكانت له عدة مناظرات مع المعتزلة وغيرهم من الفرق الضالة استطاع فيها أن يفحمهم وأن يظهر ضعف حجتهم. ولما سمع الملك عضد الدولة البويهي عن ذكائه وعلمه وحضور بديهته أرسله إلى بلاد الروم في مهمة كبيرة تتعلق بالسياسة الخارجية للدولة. هل أرسلك الملك فقط لإبرام المعاهدة مع الروم، أم أن هناك أمرا آخر فضيلة الإمام القاضي؟ وما الذي دفعك للتفكير في أمر آخر سيدي رئيس البحار؟ لأنك يا سيدي القاضي لست شخصا عاديا، أنت من علماء المسلمين، فلا بد أن للرحلة أهدافا أكبر. صدقت فراستك يا رئيس البحار، إن ملك الروم يحب المناظرات العلمية، ومن هنا كانت لدينا الفرصة لنبين لهم عقيدة المسلمين وانحراف عقيدة نصارى الروم. وفقك الله يا قاضي المسلمين. سمعت أن المنجمين قالوا إن رحلتك هذه ستكون رحلة ميمونة. حتى أنت يا رئيس البحار تقول مثل هذا الأمر الفاسد. التنجيم ليس من الإسلام في شيء، ولا يعلم الغيب أحد إلا الله أو من ارتضى من رسله بإذنه تعالى. واعلم أخي أن الخير والشر بقدر الله، وليس للكواكب والنجوم ها هنا مثقال ذرة من القدرة. ونعم بالله. ولما وصل الباقلاني إلى بلاط ملك الروم واستعد لملاقاة الملك كانت المفاجأة. معذرة يا قاضي المسلمين، أنت لا تستطيع الدخول على الملك بهذه العمامة حتى تنزعها، ولا هذا الزي حتى تستبدله، وأن تخلع خفيك أيضا. لا والله لا أفعل ذلك، ولا أدخل على الملك إلا على ما أنا عليه من الزي واللباس، وإلا فخذ هذه الرسالة تقرؤونها وترسلون جوابها لأعود به. ولكن ما المانع؟ هذه هي أعرافنا، فلماذا تظن نفسك مختلفا؟ اسمع يا وزير الملك، أنا رجل من علماء المسلمين، وقد رفعنا الله بالإسلام وأعزنا بنبينا عليه الصلاة والسلام. وأيضا إن من شأن الملوك إذا بعثوا رسلهم إلى ملك آخر أن يرفعوا أقدارهم ولا يقصدوا إذلالهم، لا سيما إن كان الرسول من أهل العلم، فإن أراد مني الدخول دخلت كما أدخل على خليفة المسلمين، وإن كره ذلك فليقرأ كتابنا ويرد الجواب ويردنا إلى صاحبنا، ولا حاجة لنا في اللقاء. فلما عرف الملك جوابه أمر به أن يدخل كما يريد، وقد عرف منزلة القاضي الباقلاني وما أوتيه من سعة العلم وقوة الشكيمة وحضور البديهة، وأنه مقدم في المسلمين ذو شأن عظيم بينهم. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.